خير. صباح الخير سي كريم، كي داير؟ كلشي مزيان؟ ça va الحمد لله، الله يحفظك، كلشي مزيان. ça va ça va. الحمد لله. اليوم انت والمستمعين. ايوا سيدي. ماتش مرحبا معلم. بهم. مرحبا بهم. غير سامحني، اليوم لابس costume وكربطه، ما قدرتش ندير الفيديو، ما ديرش المكياج. ça va، كي داز ال week-end؟ مزيان؟ ça va ça va، tranquille. شوية ديال الكره. c'est bien، oui. شوية ديال الكره، Coupe d'Europe اللي ضيعنا فيها 130 دقيقه. علاش، ما عجبكش الماتش؟ ضيعت 130 دقيقة في حياتي، والله ضيعت فيها. ارسنال قتلوا الماتش. شوف، ولدنا الحمد لله اللي وليدنا تيزيد يتالق وتيزيد يدي كي تعيطوا له في les coupes وفي الالقاب وديك الشيء. Mais sinon à part ça، à part حكيمي، à part match، ماشي ما داروش طوبيس، داروا ثلاثة طوبيسات. oui، ارسنال تصيدوا، ماركاو بكري. هذيك الماتشات تيبقتوا. واش تقدر تفرج بحال ديك الماتشات؟ كلشي تيتسنى، كلشي وخلاونا غير ديك ال demi-finale مع بايرن ميونخ خير ما هادشي كله كاع. كون وقفوا غير تما بارك عليهم. الله الا بصح. كون ما كملوش حتى oui، c'est vrai، c'est vrai، لا، الماتش ممل زعما صراحه. تتولي تتكون فرحان، تتقول كان واحد مدرب جديد لقى واحد الافكار جداد بس يدير، تيحاول يطور الكره ويزيد الكره، وكان عندك واحد اخر اللي هو باغي يدير اللقب وباغي يدير الكره. ما بقاتش باللقب، كاين اللقب c'est vrai، mais اللقب بلا avec شي واحد الطريقة اللعب زوينة وجديدة و tout، ça fait plaisir. مشاو جلسوا لهم اللور، بقاو جالسين اللور، ديك الشيء تيبقص. Oui. Hakimi, champion d'Europe, troisième Champions League d'Achraf Hakimi et désormais il dépasse Samuel Eto'o و Achraf Hakimi هو le joueur le plus titré في l'histoire de كرة القدم الإفريقية. Mais bien sûr, en plus, شوف، capitaine d'équipe، راه كمل capitaine d'équipe ها باش مغربي. شحال هادي ما شفنا شي مغربي لاعب avec une équipe اللي دائما classée، بغينا ما كرهنا، la meilleure équipe du monde avec un capitaine d'équipe marocain. Oh, ça fait c'est un grand plaisir. شوف، غادي نردوا الاعتبار للفايد حاليلوزيتش اللي كان قال لك هذاك راه تيلعب واحد الكره اخرى. اه c'est vrai، حكيمي زعما niveau. زعما كان قال الحق. ونقولوا كلمة الحق عز الدين. Oui. كلمة الحق، ممكن انا بزاف ما يتفقوش معايا اليوم، ولكن الراي ديالي في l'équipe nationale، في l'équipe nationale le seul joueur classe mondiale هو حكيمي. اه oui. صافي، زعما les autres joueurs زعما في l'équipe nationale de bons joueurs، لعابه مزيانين، ولكن de classe mondiale عندنا حكيمي. شوف، يمكن لي نزيد معاه بونو. ما عندك ما تزيد. شوف، وكان يمكن لي نزيد معاه في واحد الوقيته، نقول لك واحد الوقيته، حكيم زياش. هادو trois joueurs، mais اللي مفوق عليهم effectivement حكيمي، mais بونو تبارك الله عليه. هذه عامين بونو كانت باغية ريال مدريد، باغية ميونيك، باغيين بزاف الفراقي. كان حتى هو كان في واحد بدات، ملي مشى للسعودية ما بقاش يبان بزاف médiatiquement، mais راه كان في واحد ال niveau طالع بزاف ومازال في ال niveau طالع بزاف. راه كلشي تيخاف منه ملي تيكون حارس المرمى، هو وكورتوا. هذا كورتوا حتى هو زعما هذاك عملاق حتى هو، راه parmi les 3 4 meilleurs gardiens au monde، بونو معاهم sans problème، sans problème. Oui. Bien sûr، Bono، il fait partie des trois meilleurs gardiens في l'histoire، أو في l'histoire لكرة القدم المغربية، ماشي l'histoire. بونو مع سي زكي اللي نسلموا عليه في الحلقة ديال اليوم، كاينه une concurrence، فهمتيني، شكون le meilleur. Mais actuellement في العالم بونو fait partie du top 5 ديال les meilleurs gardiens في l'histoire. Sans aucun problème. Sans problème. Sans problème. بدون مبالغه. Sans problème. و spécialiste en plus ديال les penaltys. راه وقف من احسن فرق كاع اللي كاينين في العالم، وقفهم. لا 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 les équipes، لا les équipes nationales، راه ملي تيجيو يضربوا البينالتي ضدو، راه عرفتي les joueurs تيتخربقوا. Oui. وصلنا message، قال لك حكيمي مع المنتخب مستوى عادي، bon. لا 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 لا، هادشي ما كاينش. شوف، joueur un joueur ما عرفتش، ما فهمتش هذا ال message. لا، شوف، joueur ملي تيلعب مع l'équipe نتاعو، تيدرب معاه كل نهار، تلقى واحد المدرب اللي تيشوفو كل نهار، مدرب بمستوى عالي بزاف، مستوى عالي، donc تيمشي يقلب على شنو يزيدو، شنو يعطيه comme expérience، شنو يعطيه comme détail، parce que le haut niveau، le très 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 haut niveau، عندك un joueur qui est top. وانت تمشي تقلب شنو يمكن لك تزيدو، شنو يمكن لك تعطيه. هادشي اللي عطاه les entraîneurs كلهم اللي دازوا عنده، parce que هو اللي يمكن لي نقول له برافو عليه، هو الناس اللي مكلفين به ولا l'agent ما la structure، اختاروا له الفراقي اللي فوق ما تيختاروا له شي فرقه، واحد الفرقة اللي تيمشي مع شي مدرب اللي كبير وتيزيد يعلمو وتيزيد يقاد له اللعب نتاعو، فهمتيني؟ راه هذاك الوليد كان avant-centre ولا milieu ولا اللور تيلعب arrière، كان ailier، pardon، كان ailier ولا arrière latéral. ولكن ملي تطيح مع des entraîneurs بحال اللي كان عنده في دورتموند واللي طور له الكره نتاعو وعطاه خوالو l'espace باش يزيد تما، ومشى لعند كونتي، كونتي ردو milieu terrain، كان تيلعب 3 5 2، نقص له في المسافة وزاد طوروا وزاد سميتو. ودابا جا عند داز باريس سان جيرمان واحد الايامات وان المدربين ما كانوش في المستوى ديال la qualité نتاعو. في الاول كانوا مخلين له ال couloir، ومن بعد ملي جابوا له ميسي وديك الشيء شدوا له ال couloir ولاو تيخليوه، فهمتيني؟ donc الا عقلتيها، ملي كان تيلعب مع ميسي كان مسكين بحال اللي قالوا له لا، ما بغيناش تلعب ديك اللعب اللي حنا. وكيبان بانه حكيمي مع لويس انريكي علاقة واعرة واعرة بزاف، لانه c'est rare que حكيمي حط يدير une story على son entraîneur. انا بعدا زعما من غير فاش دار les adieux مع الركراكي، ما زعما ما شفتش مع شي entraîneur حط un post. mais حكيمي البارح دار un post في مواقع التواصل الاجتماعي، مصور هو ولويس انريكي devant la tour Eiffel ودير فيها El Maestro. شوف كريم، هاد les joueurs هادو راه les joueurs اللي في الفراقي بحال بايرن ميونيك، بحال ريال مدريد، بحال باريس سان جيرمان وديك الشيء، راه تيميزنوا المدرب، تيعرفوا شكون المدرب اللي زادهم en qualité، parce que هما déjà ils sont dans des grandes équipes، ما عندهم تعرفوا راسهم بلا راهم في واحد الفرقة اللي مجهده، donc ما راهما تما غير هما راهم مجهدين. ولما تيجيك واحد المدرب وتيزيد يعلمك، انت déjà راك في ال top، وتيزيد يقاد لك الخدمة نتاعك وتيزيد يطور لك الخدمة نتاعك، صافي تقول ما عندك ما تقول. ما عندك ما تقول. برافو. بحال اللي الناس، شحال من واحد مشى لعند غوارديولا وتيقول لك شوف المعاملة راه ماشي هو هذاك، واني ديك الشيء اللي علمنا راه. غوارديولا قالها، غوارديولا في une déclaration، ماشي une déclaration، غوارديولا قال لهم بانه انا اللعابه ماشي صحابي، انا ما عمري اللعابه خصو يكون صاحبي، لانه خصو يبقى هذاك، خصو يبقى واحد la distance entre l'entraîneur و le joueur، حيت قال لهم انا كيفاش يقدر يكون هذا صاحبي ويجي واحد النهار ما نلعبوش؟ donc ماشي صاحبي. انا ما متفقش معاه بزاف، ماشي صاحبك. عاود بن سميتو كتاعيتو له بن عطيه، ال capitaine d'équipe نتاعنا ديال l'équipe nationale، كان قالها له، قال له انا جبتك راه ماشي باش نكونوا مصاحبين، جبتك باش اشنو دير واشنو دير واش دير. كاينين واحد اخرين بحال دابا ملي تشوف انشيلوتي، انشيلوتي c'est la même chose، انشيلوتي عنده واحد العلاقه، خصو يعرف مع كبير حتى هو والسن كبير، فهمتيني؟ تيحسبهم بحال ولادو. ولكن راه bon، غوارديولا تيبدا la séance من الدقيقة الاولى حتى التاليه، انشيلوتي تيضربهم غير ديك 4 ساعات التاليه. راه ماشي، c'est pas le même rapport، كل واحد كيفاش تيخدم. انا اللي كنت نقول على زيدان راه c'est un accompagnateur والناس تيضحكوا، ما تيقولوا تنطيح مقيمته، ماشي حاجه. اما تيكون عندك des joueurs haut niveau بحال هكا، عندك une structure، تقول لهم شنو خصهم يديروا وكيفاش انت ناوي باش يلعبوا، وهو خدمته باش يبقى مخلي لهم ال moral طالع وعارف كل واحد فيهم كي داير وعارف كل واحد كيفاش يهضر معاه باش ياخذ منه le maximum، وباش هذاك l'ego ديال كل واحد يزولوا له ويقول له خصنا نلعبوا collectif. هادشي اللي نجح بزاف عند لويس انريكي. N'ont pas de star، مشات لهم la star، هما بداو يربحوا، وهذيك la star مشات ريال مدريد، خربقات كل شيء كاع، ما بقاو يربحوا حتى شي حاجه. C'est vrai. De toute façon, félicitations Achraf Hakimi, notre capitaine اللي اليوم normalement غيلتحق بالمجموعة في le stage ان شاء الله، على اساس انه pourquoi pas demain نشوفو contre مدغاسكار. واش يلعب ou pas، ça reste un choix ديال le staff technique ديال l'équipe nationale بقيادة سي وهبي. غندوي على المنتخب، la préparation، le match de demain ان شاء الله بالمركب الرياضي امير مولاي عبد الله. لكن قبل كاين ماتش مهم واهم ماتش بدا اليوم، هما الامتحانات. Bon courage et bonne chance الوليدات ديالنا اللي كيدوزوا امتحانات واللي بداو بالجهوي بال sixième. اليوم بداو، عندهم يومين ديال الجهوي ان شاء الله. الله يسخر لهم والله يسهل عليهم في هذا النهار هذا. No stress الدراري، بشوية عليكم. Les parents surtout، no stress، ماشي la fin du monde. بشوية على الدراري وبشويه على صحتكم نتوما. C'est vrai عام كيدوز صعيب، ماشي عام، un cursus طويل باش توصل هذه المرحلة هذه، ديال بزاف ديال التضحيات، ديال كتبقى تميزي، ديال سير واجي، ديال تسنى، ديال سير تحفظ وداك الشيء. زعما الله يسمح لنا من الوالدين. بشوية عليكم، بشوية على صحتكم وبشويه على وليداتكم، parce que انسان يقدر يدير غلط، ولكن من الغلط خصو يتعلم. Donc بلا ما ستريسيو، بلا ما تضغطوا الوليدات بزاف، بشوية عليهم. ان شاء الله كاين يومين ديال ال sixième et juste après la grande finale، ال bac. الباكا معلم، الله يسهل عليكم يا ربي. الدراري كيسمعونا دابا و bien sûr اللي كيوجدوا الباك، الله يسهل عليكم، الله يوفقكم يا ربي. مرحلة مهمة جدا في الحياه، ان شاء الله تدوز بخير وعلى خير عليكم كاملين، والله يوفقكم. هادشي اللي غادي نقول، مرحلة مهمة جدا. عز الدين، الباك، عز الدين، اخا عز الدين ما كيسمعناش عز الدين. حنا كنسمعوكم، ما كيسمعناش. انا وليت نسمعكم. دابا كتسمعني دابا؟ اه، تسمعكم. Bon، de toute façon الله يعاونهم، الله يعاون الوليدات ديالنا ان شاء الله في الامتحانات، الله يوفقهم يا ربي، والتركيز وبشويه عليكم، ما تزربوش. كيجيو des moments de panique وقت الامتحان، الانسان يحضر عقله. الى مشات لك شي لعيبه، ما تستريسيش، ما تبانيكيش، تكونسونطرا، ريح مع راسك، قرا شوية القران، وان شاء الله كلشي غيدوز بخير وعلى خير على كاع الوليدات ديالنا اللي كيدوزوا الامتحانات. غنتوقفوا مستمعينا مع فاصل من بعد الموجز ونرجع معكم في برنامجكم العلماء مارس.